السلام عليكم اخواني واخوات مشاهدي ومتابعي قناه الشيخ ابو حمود الساعدي. اليوم نكمل وياكم مهرجان مدينتنا، جاي نسبوني الالعاب. شوف نشوفكم ايش قد مدينه كبيره، مدينه العاب كامله ينسبوها خلال اسبوع، وخلال اسبوع كذلك لازم يشيلوها يفرغون المنطقه. تعالوا نتفرج سويا. مثل ما تشوفون تقريبا شبه كاملة وجاي يشتغلون بيها. يعني احنا البارحة او اول البارحة صورنا كل شو ما كامل بيه، ما يصير ذولاك يباعون. منا اريد الركن مالها. الطائرات المتحركة تصوير واضح. هذا هم ما كان قبل يومين ما منصوبة، بأول فيديو نزلته ما كانت منصوبة، هسه نسبوها. هذه مال القوة الماكينة. الكاسة اللي يبيعون التذاكر. Pass auf, du hast ja auch gefahren, wo man ja drauf سبحان الله شلون تطعم اطفالها. اي خطيه طلعها وتوقع. الساعة طلعت لي. هاي ناس عندنا الساعة 10 الصبح. شوفن ومنطقتنا شلون هادئة ما شاء الله. حتى بالبطوط شوفي. اي يديك الأم لو الأم ايش مدري يعني وياهن الاثنين شبه. هذه الأب والمناه. اي ذيك الأم تلقط سمك. سبحان الله شلون الله مخلي محنة وغريزة عند الأم تعطف بيها على أطفالها. طبعا ايش قلت على هذا الفحل مال البطة؟ ايش قلت؟ وزمت البطة. لا يغض لا يسوي له شيء، لا شيات، وظل الأم وهن شوفي شو ورا أمهن. أنا أدوخ من نباع بالمي، أحس نفسي أريد أوقع. اي سبحان الله. ورا أمهن مو ورا أبوهن. الختان وقف التصوير لا الزرقين ولا نعرف نسمع ولا والله اعوف شطف الكاميرا واروح. صدق والله عباك هسه القاع جاي تمشي بيه يمه. شبيه هي ايش ما صافنه شبيك على الخد. لا تسوي هيك والله داخل واقفه قوه. من اشوف المي هيك يمشي عباك اريد اوقع. انت لو المي اني من اشوف المي هيك يتحرك شلون عباك حتى القاع الجواي تبدا كافي. هسه البطوط راح يبيضن وانت بعدك حاطه الكاميرا عليه. اهم صدق. شوف شلون نعود بابا عيك الله. شوف هنا طالعه مصارينهم المساكين مصارينهم. هذا مفتور رجلك. اوي
تعال شوف من أول، تعال. هاي راح يرفع الجسر. هاي 3 باخرات، وحدة تطلع للنرويج ووحدة للسويد وذيك تفر العالم آخر وحدة. وهناك جسر راح يرفع، جسر متحرك. نزل هسه راح يرفع مثل ما تشوفون. وهذا الجسر يعتبر ثالث او رابع جسر متحرك بالعالم، يعني قليل من هاي الجسور المتحركة. هسه راح يرفع. خلينا نتقرب اكثر ولو هذه. هنا انقطع الجسر والله هنا راح تطبق هناك، تاخذ الحزة عليها. يعتبر مطعم. الجسور المتحركة يعتبر كلش قلائل بالعالم، يعني مدينتنا دير بالك محظوظين عندنا واحد. بس أنا مشغولة بالجسر. يسجلوا باسمك. ها؟ تضحك في الكاميرا تهتز. ادري سجلوا باسمك. هذا اللي عوتس خلى بي والله اي والله قلقني. قلقني من وراك. طبعا حتى اذا نزل لحد ما يدق الجرس وترفع العارضة يلا من حقنا نمشي عليه، غيرها لا ما مسموح. لك شنو هذا اللي عطس ورانا؟ غير هسه بعدنا شوفوا الإشارة الحمراء، هماتين حاطين الإشارة حمراء. لحد ما يدق الجرس وترفع العارضة يلا من هالسيارة. ازدحام مو طبيعي. لا زين، بس المشكلة بالمهرجان ورانا انت ما شفت بالآلاف يعني مدة ساعة الطريق. المقادية مالتنا يعزفون، مو عندنا المقادية؟ لا اعتقد رومان والله. اي عند الناس تعطيهم فلوس ما من دون ايدهم. اي كل من هاي هنا حجز. هاي الباخرة راحت منا الحجز مثل ما تشوفون، لازم ينسرع